واللي عرف هاد الربيعه هادي، راه ما ظنيتش في البلايص كاملين. قول لنا في الكومنتيرات. الاخوان السلام عليكم. بعد ما سالينا شغلنا شنو غنديرو؟ واول حاجة الاخوان دار هي الصلاة. هزينا غليل ومشينا نتوضاو. الصلاة هي عمود النجاح، واي حاجة درتيها الا ما كانت الصلاة ديالك صالحه راه حتى حاجة ما غتكون هي هذيك. اخوان نوصيكم، الصلاة هي الاولى وهي الاساس. الا كانت الصلاة ناجحة كلشي غيكون مزيان. اخوان بعد ما تودينا صلينا الحمد لله العصر. اخوان بعد ما سالينا الحمد لله الشغل كامل الدار، وراكم عارفين نعلم بدا يصبح الحال هو كيخبش. خرجنا نضرب واحد الدويره كما كتشوفوا معايا في عينيكم. احسن حاجة بنادم يسالي شغال هو يخرج يضرب شي دويره على الدار ويكون الجو بحال هكا. الجو يا سلام، خضور كاينه، الجو هادي. وكما تشوفوا الاخوان من بعد ما طاح الشتا الحمد لله وبانت شوية الشمس. هاد السيمانة الشمس راه كلشي تزاد، الربيع كبار. بالنسبة للشعير راه حتى هو كبار. الهدوء والطمأنينة الخوت، اللي بغى يجي مرحبا. الاخوان واللي عرف هاد الربيعه هادي راه ما ظنيتش في البلايص كاملين. قول لنا في الكومنتيرات. ربيعة مشهورة هادي. الا لاحظتوا الاخوان راه الارض ديالنا تقريبا كاملة تغرست بالزيتون، وداكشي اللي بقى راه 2019 2020 تغرس اطار داك المخطط الاخضر. مع الايام نوريكم كلشي. عليكم الاخوان، غير اللي شاف الفيديو خلينا شي اشتراك معاه ويقولنا الراي ديالو باش يوصلكم الفيديوهات الجايين ان شاء الله. وناويين الى كتاب نمشيو لمناطق جديدة وبلايص جديدة ونوريكم الاجواء كل بلاصة كي دايرة فيها. كما كتشوفوا الرعية دابا راه موجودة، خاص غير الكتيبة اللي ترعاها. اخوان تهلاو، فيديو الجاي ان شاء الله نشوفكم.